السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونكم رسل؟ والله الحمد لله بخير. رسل شلونها؟ والله رسل تعبانة كلش. ليش، شنو السبب؟ عندها عجز بالكليتين وسويت لها، جريت لها عمليات، اثنين عمليتين. وريد بشريان، عمليات اثنيناتهن انفتحت، ما عندها وريد، وريدها كلش ضعيف. يعني فشلت العمليتين؟ اي، فشلت العمليتين. هاي البارحة طلعناها، 4 ساعات هي بالمستشفى تبنتي. بيها صار اسبوع. من الدكتور اللي سوى العملية؟ الدكتور اول واحد سوى لها عمر سامي الخطاب، فشلت عمليته. والدكتور الثاني عقيل سلمان. هم فشلت العملية؟ هم فشلت البارحة. زين، دا اشوفها كلش ضعيفة وتعبانة. تعبانة، صار عندها تلين بالعظام ونقص بالدم. حاليا؟ اي، هي يعني كلش تعبانة، تعاني هواي، اكل ما تاكل. اختي، يعني اكو امل علاج بالهند ان شاء الله؟ ان شاء الله. احنا البارحة اتصلنا بالدكتور مالته، قال بعد اي هنا اي علاج ما عنده. يا دكتور هذا اللي هسه قال اكو علاج بالهند؟ دكتور فارس فاتح عباس، هو الاخصائي مالته. حاليا؟ اي. وقال اكو لها علاج بالهند؟ ان شاء الله، اي. يعني انه حياته حاليا انقاذها يعتمد على العلاج اللي بالهند؟ اي. يعني ان شاء الله. عندك تقارير طبية بهذا الامر؟ اي، عندي تقرير بالانجليزي، عندي تقارير بالعربي، عندي سجل مدرس كل التحاليل يعني مالتها. زين، انتم حالتكم المادية شلونها؟ والله تعبانة، قاعدين ما نتجاوز. يعني قاعدين تجاوز. زين، زوجك شنو يشتغل؟ حمام. حمام. العلوي، هم مريض هو، هم البارحة يلا طلع للشغل، هم عنده حصوه بالمراره. الله يكون بعونك. وحده بالمكان. وين ساكنين بالضبط حاليا ام رسل؟ بالرحمن يا ما تذكر. احنا قبل فترة هم صورناكم في سبيل انه نحاول نقدم لكم المساعدة، بس بارك الله. المساعدة الطبية اللي بالعراق ما نجحت معاكم. ما لا والله، عمليتين، هذا دكتور يعني كل الجراح وكبير. اول سوى لها العملية، يعني هو اخصائي اكثر شيء مال الاطفال، فحاول وياها، يقول فتحت ايديها وريدها كلش ضعيف، ما يساعدها، يعني اربط لها على مود تغسل الدم مالتها. زين، دا اشوفها حافية، ليش؟ شنو السبب انه هي حافية؟ تلين بالعظام صار. يعني شنو، ما تقدر تمشي حاليا؟ لا، ما تمشي، وتكرم يعني اذا اقعدها مثلا تواليت لو هذا ما تقعد، انا اشيلها. خير ان شاء الله. يعني تفهم الحاجتين جوا، بنتي كلش تعبانة. اهم شيء اريد العلاج، ما اريد يعني مثلا فلوس تروح وتجي، بس اهم شيء اريد اروح يعني بنتي كلش تعبانة، تأذت هواي بالعمليات، بنتي عام مو قليل يعني اللي اخذت لها. 4 ساعات يلا طشها البنت. الله يكون بعونكم. رسل، شلونك حبيبتي؟ تعبانة.